غدوه ان شاء الله الماتش تاع l'Algérie مع الكونغو الديمقراطيه ولازم نربح. message les joueurs، اسمع زيدان، عس العشاء تاعك، بالك يماركوا لك but من ال centre، parce que على بالي بلي عندك ال O positif تاع باباك وتحب تخرج بزاف من الباره، ماذا بك تجينا la touche تروح تلعبها. كون راني نشوف المخرج غير يقلب الكاميرا نلقاك في ال centre. عس الباره وريا عاقل، ماشي تجينا corner طلعت marque. يا محرز، نحتاجو محرز تاع السيتي، دبر راسك، شبحهم كروشيهات، ولا نقول لك معليش ما دير والو، حطها في الجول. وانت واش عيطوا مازا، couvre روحك، لعبها ما تشوفش منك، انت شغل عندك عينيك مغمضين ما يفيقوا لك، كما يقولوا لعبها بغل وسط يغفلوا منا تشكلهم به. بن سبعيني، احنا صح les Algériens نحبوا الحرب وشنو ما تعميهاش، ماشي joueur تاع الكونغو مريح في امان الله تدخل فيه ب coup de pied باش يديروا التصميم في تيك توك ما تخرج لنا بحمراء. لا لا، بالليلي بالليلي ما كان الحاج موسى، باش les Algériens يعطوا لك الحاج ماشي هكذاك برك، ما راضيين عليه. شوف دير الحجة وخرج لهم خرجه. شرقي العزيز، نقول لك زوج كلمات، الخدمة الوطنية. يا عموره، سمعت l'entraîneur تاعهم قال لهم تصير ما يدير والو. بيتكوفيتش، ما تفلسفش بزاف، راني معاك. انت كيفاش ديك خطره ما حرس كندير الهر وتخرجتو، ولا نقول لك دبر راسك، المهم نربح. السلام عليكم.